كي تبدا السخانه ويقرب الصيف كامل نحوسو على الوصفات الخفاف وسهلين، والوصفه تاع اليوم غير سجلوها عندكم. للوصفه نحتاج betterave كنت طيبته من قبل، ربيتو وزدتو la vinaigrette، ونحتاج زروديه كنت قطعتها مكعبات فورتها وزدت عليها la vinaigrette. نحتاجو من جهة واحدة اخرى الروز كنت طيبته زدت له cornichons، vinaigrette ومايونيز. ونحتاج ايضا thon بالزيت، انا هنا خدمت بتونه ستار من قرايه thon. ندي كمية مليحة نصفيها من الزيت ونروح نكمل الوصفة تاعي. في les verrines تاعي رايحة نحط طبقه من ال betterave، طبقه من الزروديه، وطبقه مليحة من ال thon. نزيد طبقه من الروز، وكطبقه اخيرة حطيت هاد الكريمة الهايله اللي كنت حضرتها بالفرماج المايونيز وال betterave. هاد الوصفة بزاف هايلة، ننصحكم تجربوها وتستمتعوا بها.